مرحبا بكم في قناة مالينا ديليس. اليوم ان شاء الله كما راكم تشوفوا في الصورة عندنا اون تارت اموندين المشهورة في فرنسا، يديروها بزاف. دونك بغيت اليوم ندير في هذا الويكاند، في الويكاند هذا في اخر الاسبوع بغيت نطيب لا تارت اموندين لوليداتي، وقلت بوركوا با جو لا بارطاج افيك مي زابوني وباش يديروها يجربوها ويقولوا لي كي جاتهم. دونك هاد لاباط الي جينيال كروستيونت، لاباري ولا لا كريم الي مانيفيك. دونك جربوها وشوفوا بهذه الطريقه غادي تخرج لكم ناجحه 100%. ما بقى لي غير نقول لكم فرجه ممتعه، ويلا بينا المطبخ مالينا ديليس باش نشوفوا كيف حضرت هاد لا تارت. المقادير تاعنا تاع لاباط صابلي، عندنا هاد المقادير. عندي هنايا 250 غرام تاع الفرينه، وتقدروا تروحوا حتى ل 300 غرام، سا ديبون على حساب الفرينه، كاين اللي تشرب بزاف كاين اللي ما تشربش. عندي هنايا 120 غرام تاع زبده بحراره المطبخ. عندي هنايا وحده بيضاء، عندي لافاني، وعندي هنايا الخماره تاع الكاطو اللي غادي نستعمل جوست ان بتي بو، غير شويه على الراس تاع المغرفه وصاي، باش تعطينا لاباط شويه تكون مطلوقه مفرفشه وتجي شابه كروستيونت. يلا نبداو على بركه الله. نبدا هنايا نحط 120 غرام تاعنا تاع الزبده ولا مارغرين كما تحبوا. فوالا ندير هذيك الحبه تاع بيض نكسرها هنايا، بسم الله. فوالا هنايا انا غادي نخدم باليد تاعي باش هكا تسهل لي المهمه، وندير لها شويه لافاني كما تقدروا ديروا لها قشور تاع الليمون كذلك تجي شابه. دونك انا غادي نخلط هاد الزبده مع البيض هكذا، ونزيد لها لا فارين اللي راني سبقت وغربلتها بيان سور، راني دايره هنا 250. دي فوا انا نروح حتى ل 300 غرام. دونك غادي نشوفوا لا فارين، قلت لكم سا ديبون على حساب لا فارين. فوالا نلم لاباط تاعي هكذا سهله. هاد الكاطو ساهل ما يطلبش منكم بزاف الوقت. عندي غير لاباط، كي تحضروا لاباط اللي غادي يطلب منكم الوقت، سينو الاخرين سي فيت في. انا هنايا غادي ندير هذيك اللي قلت لكم نصف، غير شويه تاع الخميره تاع الكاطو ولا لا لوفور. هنايا غادي نجيب لي بيتيت كليير وغادي ندير هكذا غير شويه، نديرها مع الفارين ونكمل العجينه تاعي. نلم لاباط، ما نعجنوهاش غير نلمو لاباط سي تو. فوالا و 250 غرام كي نعبروها بلا كويير بالمغرفه تعطينا 10 مغارف بيان بومبي معمرين. فوالا انا هنايا تبان لي سي بون، نزيد هذه 250 غرام وخلصت بالي، باسكو ديجا راهي محكومه، حكمت لي غايه لاباط. انا غادي نبدا نعجن فيها، ندخل غير لا فارين، ما نعجنهاش، ندخل غير لا فارين في الدهان والبيض ونلمها، ومن بعد نشوفوا نكملوا لا تارت تاعنا، لا تارت اموندين. ها هي لاباط تاعي بعد ما جلي طالي ودرتها في المول. انا المول تاعي هنايا 25 سنتيمتر دو ديامتر. دونك لاباط استهلكت لي 250 غرام دو فارين و 120 غرام دو بور وحبه بيض وشويه خماره. دونك غادي انا غادي ندير، انا ما خليتهاش ترتاح، تمتم درتها في المول تاعي جليها ايطالي. فوالا نديرها هكذا، نديرها هكذا شويه تقب ونخليها كيما راهي في المول تاعها. نديرها في الفريغو تبرد لي شويه، بلا ما غادي نوجد لاباري تاع لا تارت اموندين. pour l'appareil تاعنا ولا لا كريم اموندين on a besoin de
200 مليلتر دو كريم فريش، ها هي ليكيد 200 مليلتر. عندنا حبة بيض، عندنا 120 غرام من اللوز بودرة، وعندنا هنايا 60 غرام من السكر نورمال عادي، 60 غرام يعني 3 مغارف هكا بوبخي. عندنا هنايا لافاني، وعندنا بيان سور عندنا لي بواغ ولا الايجاس، الانجاس كيما حنا نقولوا. من بعد غادي نقشره ونقطعه الى شرائح. هذه هي المقادير تاعنا سهله وبسيطه. دونك ننتقل الى مرحله تحضير هاد لاكريم. نبداو ان شاء الله. ها هي غادي نكسر هاد الحبه تاع بيض، فوالا. نزيد لها 200 مليلتر ولا 200 مليلتر تاع القشده طريه ولا لاكريم ليكيد، لاكريم فريش ليكيد، فوالا. ندير شويه لافاني، وندير السكر 60 غرام، ولا تبغوها حلوه بزاف ديروا حتى 70 غرام، زيدوا لها اون دومي كويير ولا اون كويير كما تحبوا. انا في لاباط هنا ما درت لهاش سكر باسكو ما بغيهاش لاباط تجي سكري ولا كريم سكري، دونك نو. دونك نخلطو هكذا حتى يندمج معنا البيض والسكر ولا كريم فريش. خاصها غير هكا بالخف، زعما ما فيهاش خدمه بزاف. نزيد هذاك 120 غرام تاع سكر بودره، عفوا ماشي سكر بودره اللوز مرحي اون بودر، لي زاموند اون بودر. دونك هنايا غادي يدخلوا لي بزاف تساؤلات، غادي يقولوا لي اسكو نجمو نديروها بالكاوكاو ولا نجمو نديروها بمكسرات واحد اخرين. نقول لهم بيان سور في الطياب ديروا اي حاجه تكون عندكم متواجده. هي لا غوسيت الاصليه او الوصفه الاصليه تاع تارت اموندين باللوز. دونك نتوما الا ما كانش عندكم متوفر اللوز نجمو ديروا كاوكاو نورمال ولا اي مكسره واحده اخرى، نوازيت سكو فولي ابخي. دونك انا غادي نخلط هكذا ومن بعد نلتقي ان شاء الله. ها هي لاباري تاعي ولا لا كريم اموندين الي بريت، راهي جاهزه. غادي نخليها دو كوتي هنايا ونبدا نخدم في هادو لانجاس ولا لي بواغ. دونك غادي نقشرهم كامل هكذا ومن بعد نقصهم اون دو، نقلع لهم هذوك الزريعه اللي لداخل، ومن بعد تشوفوا كيفاش غادي نقصهم هكذا سهله. بون انا غادي نقطع الفيديو باسكو ما غاديش نوريكم كيفاش غادي تقشروا لي بواغ كوميم، فوالا، باش ما يجيكمش الفيديو طويل. انا ما نحبش ندير لي فيديو طوال بزاف، غير الله غالب دي فوا كون جي اكسبليك ولا نشرح نطول. دونك انا غادي نكملهم كاع هكذا ونلتقي ان شاء الله باش نكملوا لا طاخت تاعنا، فوالا. وهنا كاني قشرتهم كامل. دونك نقسمهم هكا اون دو، نقلع لهم غير شويه هذا لداخل الزريعه هذيك بيان سور هكذا. ونوريكم طريقه القص تاع لي بواغ. دونك غادي نقسمها هكذا، ندير لها الى شرائح صغيره هكذا، فوالا، ونرفدها هكذا ونخليها في الطبسي ولا في الصحن حتى اللي نديرها فوق لا طاخت تاعي. دونك هكذا ونرفدوها هكذا غير بشويه وخلوها، وهكذا دواليه. نكمل كل شيء ونلتقي ان شاء الله. هي بعد ما قصتهم وستفتهم هنا فوق فوق لاباط تاعي. دوك غادي ندير فوقها هاد لا كريم كاع منها هكذا، فوالا. هكذا انني موجده الفور تاعي على درجه 130 ولا نو ماشي 130 180 درجه. غادي نشعلها من الفوق لتحت ونخليها طيب حتى نشوفوا الجوانب تاعها حمرت ولا كريم تاعها شدت هكذا، ما توليش ليكيد.
تما نخرجوها من لو فور تاعنا. هنايا جاتني فكره باش نزوقهم باللوز ايفيلي. سي فاكولتاتيف بيان سور، هذا تقدروا ما ديروهش، بس انا بيسكو كان عندي دونك قلت بوركوا با نشبعها بشويه لوز ايفيلي هكذا، وندخلوها للفرن 180 درجه. اوبس 180 درجه، و نخلوها طيب. دونك لو فور ما نجمش نقول لكم، كل واحد يعرف الفور تاعه. انايا نديره 180 درجه، ومن بعد نقول لكم شحال استغرقت لي من الوقت باش طيب. ها هي لا طاغت تاعنا طابت، استغرقت لي اكزاكتومون 55 دقيقه، يعني قريب ساعه. دوك انا نخليها تبرد، نحيها من لو مول ونرشها بسكر غلاس، ومن بعد نشوفوها في صحن التقديم. ها هي لا طاغ تاعي كي بردت درت لها رشيتها بسكر غلاس. بون سي فاكولتاتيف، تنجموا ما ترشوهاش بسكر غلاس، تخلوها هكذا. بهذه الوصفه نقول لكم ما تنسوش لي لايك لي بارطاج، كيما كل يوم نقول لكم لي لايك لي بارطاج لي كومونتير تاعكم. الا كاين حاجه ولا تبغوا استفسارات ولا ماذا بكم تحطوها لي في لي كومونتير وانا نجاوبكم ان شاء الله. ما بقى لي غير نقول لكم مع السلامه في وصفه اخرى من وصفات ميلينا ديليس. كونوا سعداء والى اللقاء.